أسجل في اللون. Bonjour tout le monde. Alors aujourd'hui غنحاولو نديرو correction ديال واحد l'exercice ديال لي suite donc في l'examen ديال l'analyse ديال BCG 30 juin 2016. غنحاولو نديرو هاد l'exercice هذا concernant les suites puisque la première chapitre هما les suites donc باش نديرو شي exercice فوق أنا نكملو لي سيري ونديرو دي زيكزيرسيس اخرين ديال لي زيكزامان في لي زيكزامان القدام يعني ديال لي شابيتر الاخرين. دونك aujourd'hui غنشوفو ليكزامان ديال 30 juin 2016. Voilà. Concernant l'exercice, donc exercice 3, on définit, on considère la suite réelle suivant. هي E de n تساوي 3 sur 3n plus 1 facteur de 3n plus 4 plus 1a à la puissance n. Donc avec هاد a تنغير et n appartient à une étoile. Voilà, il y a la suite ديالنا. Donc concernant la première question, montrer que pour a supérieur à 1 la suite à n est divergente. Montrons que si a supérieur à 1 alors la suite en appartient à une étoile est divergente. شنو هو divergente c'est-à-dire إما ما عندهاش limite إما عندها يعني la limite ديالها n'est pas finie égale à واحد égale à plus infini ou bien moins l'infini. donc يعني غنشوفو si a supérieur à 1 خصنا نمونطريو هاد ان واش divergente. donc puisque a supérieur à 1 donc a à la puissance n converge vers plus infini. lorsque n tend vers plus infini. donc لأن toujours واحد par exemple واحد la suite que اس n إلا عندنا que محصورة ما بين moins n 1 ou bien la valeur absolue de que inférieur à 1 إلا عندنا هاد الشرط عاد كنقولو بلي converge vers 0. إلا عندنا inférieur à moins 1 donc inférieur ou égal à moins 1 n'admet pas de limite. ainsi de suite. donc إلا كانت supérieur à 1 راه la limite ديالها égal à plus infini. donc puisque a supérieur à 1 donc la limite ديال a أس n راه converge vers plus infini. alors إلا مشينا ل la limite ديال lorsque n tend vers plus infini ديال en تساوي هي la limite lorsque n tend vers plus infini ديال 3 على 3n plus 1 fois 3n plus 4 plus a أس n. alors غنفرقو الليميت ديال يساوي الليميت ديال هادشي ديال 3 على 3n plus 1 fois 3n plus 4 plus la limite lorsqu'on tend vers plus infini ديال a أس n. alors
بالنسبة لهادي قلنا بلوس انفيني، دونك وهادي يعني 3 sur 3 بلوس 1 3 بلوس 4، دونك يعني غير عندي ان في التحت، يعني غتعطيني بلوس انفيني فوق بلوس انفيني، دونك هنا بلوس انفيني 3 على بلوس انفيني دونك يقرا زيرو، زيرو بلوس انفيني. فوالا دونك كي هي يقرا بلوس انفيني، الور ليميت لوسك ان طون فير بلوس انفيني ديال لا سويت ديالي او دو ان راه تساوي بلوس انفيني. فوالا يعني دونك كيف ما قلت او دو ان بينتها اي ديفيرجون. لو كان لقيناها مثلا تساوي واحد العدد ال لابارتينا ار كنقولو كونفيرج، دونك في هاد الحالة هادي راها ديفيرجونت. دونك هذا بالنسبة لا بروميير كيستيون. بالنسبة لا دوزيام كيستيون، بالنسبة لا دوزيام كيستيون، دوزيام كيستيون يعني دونك فيه دونك جوج أسئلة. واحد مونطخي كو سي أ appartient à 0,1، سي أ appartient à 0,1 la suite E de n est décroissante. La suite E de n de n appartient à n étoile est décroissante. يعني إلا عندنا يعني بغينا نبينو E de n واش décroissante، سي أ appartient à l'intervalle 0,1. باش نبينو décroissante c'est-à-dire خصنا نحسبو او لي ان بلس 1 ناقص او لي ان، نشوفو لا السيني ديالها واش بوزيتيف او بيان نيجاتيف. الا كانت بوزيتيف راه كرواسونت، كانت نيجاتيف راها ديكرواسونت. اون او لي ان بلس 1 موان او لي ان شحال كتساوي؟ شنو هي او لي ان بلس 1؟ يعني فين ما كان ان كنعوضو ب ان بلس 1، دونك غتعطيني هي 3 sur 3 فاكتور دو ان بلس 1 بلس 1 فوا 3 فاكتور دو ان بلس 1 بلس 4، يعني بلس ا أس ان بلس 1 موان او دو ان اللي هي 3 sur 3 بلس 1 فاكتور دو 3 بلس 4. فوالا هادي بالنسبة او لي ان بلس 1 موان او لي ان، دونك زائد ا على بويسونس ان. فوالا اللي هي إيكال شحال غتعطينا تساوي دونك غنجمعو دونك اللي فيها ديك ا أس ان بلس ا و ا أس ان غنجمعوهم جهة وحدة، دونك غتعطينا 3 يعني هادي تعطينا 3 بلس 4 فوا 3 بلس 7، 3 ان تعطينا 3 بلس 4 فوا 3 بلس 7. فوالا موان دونك ديك الترم ديال لاخر ديال او لي ان 3 بلس 1 فوا 3 بلس 4 بلس ا أس ان بلس 1 موان ا أس ان. هي غنحاول نوحد المقام هنا، دونك غنعمل بالتروا 3 بلس 4 فاكتور تبقى لي 1 sur 3 بلس 7 ناقص 3 sur 3 بلس 1 بلس ا ان بلس 1 موان ا ان. فوالا دونك غتعطيني هادي 3 sur 3 بلس 4 فاكتور، دونك انا واحد المقام 3 بلس 1 موان دونك 3 عطيني 3 فوا هادشي كامل يعني غيعطيني 9 ان موان 21 sur لو برودوي ديال هادو 3 بلس 1 فوا 3 بلس 7
نو. دونك راه هنا واحد اللي عندي، دونك تعطيني تروازين ناقص تروازين، مكسكوز، ناقص تروازين موان ست هنا، ماشي ناقص 21، موان ست. فوالا هادي زائد ان بلس موان ان إيكال، هنا راه موان ست، تعطيني تروا سور تروازين بلس كات فاكتور دو، غتمشي لي تروازين موان تروازين، تعطيني موان سيس سور تروازين بلس فوا تروازين بلس ست. فوالا بالنسبة لهادي زائد نكتبوها بعدا ان بلس موان ان. هادي كامل بوزيتيف، تروازين بلس بوزيتيف، هذا بوزيتيف هذا بوزيتيف، ولكن بويسك عندي موان هادي دونك هذا راه نيجاتيف. خصني نشوف دابا يعني هذا كامل، هادشي كامل، لأن هذا نيجاتيف وهذا نيجاتيف، دونك هذا كامل نيجاتيف انفيريور زيرو. غنشوف واش هذا نيجاتيف و بيان بوزيتيف. اون ابارتينا زيرو واحد، توجور في زيرو واحد راه أس إن بلس راه كتكون انفيريور أس إن. ما بين زيرو واحد أي أعداد ما بين زيرو واحد إلا رفعت لهم مثلا، إلا قارنتي واحد على جوج أو كاري مع واحد على جوج أس تلاتة، غتلقى بلي واحد على جوج أس تلاتة راه انفيريور، لأن البسط كيكون كبير، يعني كود ما كيكون البسط كبير يعني كيكون داك العدد صغير. فوالا المقام كيكون كبير كيكون داك العدد صغير. فوالا دونك كيلكو سوا في الانترفال هذا توجور ان بلس انفيريور ان، دونك ان بلس موان ان راه انفيريور زيرو، دونك حتى هذا راه انفيريور زيرو. الوغ هاد واحد النومبر نيجاتيف زائد واحد النومبر نيجاتيف، دونك راه يعني غيبقى توجور نيجاتيف، دونك غنلقاو اولي ان بلس موان اولي ان راها انفيريور زيرو. دونك لا سويت ديالي راه هادي كروسونت، دونك او دي ان appartient à une étoile et décroissante. فوالا دونك بينت بلي او دو ان ديكروسونت. هذا بالنسبة للبروميير كيسيون، يعني في لا كيسيون دو. دونك بالنسبة لدوزيام كيسيون، trouver la limite de la suite e de n pour a égale à واحد puis pour a ما بين زيرو واحد، يعني سي a يعني خصنا نحسبو لا ليميت سي a égale à واحد. يعني هذا بالنسبة للسؤال البارتي الأولى، سي a égale à واحد يعني او دي ان غتعطينا، غنعوضو a بواحد غتعطينا تلاتة سور تروازين بلس فوا تروازين بلس كات بلس واحد وتسعين اللي هو واحد. دونك ليميت لوسك ان طون فيغ بلس انفيني ديال او دو ان راه كتساوي لا ليميت ديال هادي زائد واحد، ولا ليميت ديال هادي ديجا كالكوليناها راه إيكالا زيرو، حيت تروا سور بلس انفيني إيكالا زيرو، دونك زيرو بلس واحد اللي هي إيكالا دونك ليميت دو ان بلس لانفيني دو او دو ان إيكالا واحد سي supérieur سي إيكالا واحد. فوالا سي إيكالا واحد، ليميت ديالنا راه تساوي واحد. الوغ بالنسبة للبارتي الأخرى ديال لا كيسيون اللي هي سي ما بين زيرو و واحد، سي ما بين زيرو و واحد. on a limite lorsque n tend vers plus infini ديال a أس ان كيف ما قلت قبيلة إيكالا زيرو سي a محصورة ما بين ناقص واحد ستريكت هنا ما بين ناقص واحد وواحد، يعني هنا راه a ما بين زيرو وواحد، يعني هنا راه سوبيريور موان زان
دونك هاد الشرط هذا راه محقق هنا. الوغ سي ا محصور ما بين 0 و 1 قلنا limite lorsqu'on tend vers plus infini de a au n de e de n égale 0. دونك الليميت ديال e de n ماشي ديال e de n، ديال a أس n. limite lorsqu'on tend vers plus infini de e de n اللي هي تساوي لا ليميت ديال يعني الترم الأول، هي ليميت ديال 3 على 3 n plus 1 fois troisième plus 4 plus a أس n، اللي هي كيفما قلت هادي راه 0 و هادي راه 0 دونك تساوي 0. دونك سي a appartenant à 0 1 la limite lorsqu'on tend vers plus infini de e de n تساوي 0. دونك aujourd'hui غنحاولو نحبسو هنا يعني في هاد لا كيستيون هذا بويسك ليكزارسيس طويل شويه باش يعني نكملو ليكزارسيس يعني في فيديو اخر. دونك لا دوزيام بارتي غتكون حتى هي موجوده، هذا يعني غيكون بروميير بارتي باش نكملو دوطر كيستيون. دونك باش توصلكم يعني دي فيديو ديالنا، وصلكم دي فيديو ديالنا جداد ولا كونتينيتي يعني ديال هاد ليكزارسيس و لي زوطر ليكزارسيس سواء في لي زيكزامان سواء في لي سيري. حاولوا ديروا ابوني وديروا تفعلوا زر الجرس وتبارطاجيو لي فيديو مع صحابكم باش كلشي يستافد. دونك تنمرت من خفوت فورنا ويا ني فيديو. Merci pour votre attention. À la prochaine.